السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جبت لكم برنامج حلو، هو طبعا قديم بس حبيت اشرحه انا بطريقة اسهل. وبرنامج الفيشير، طبعا هو حلو، لازم عند البرامج المدفوعة بشي مجاني، وان شاء الله يعجبكم. وحخليكم الرابط جوا الفيديو ان شاء الله. هذا خلنا نسرع الرابط و تنزلوا أول شي على الحاسبة. طبعا أنا محمله، هذا البرنامج إن شاء الله، بس انتظر شوي يفتح إن شاء الله. و كون انت فتح، لما يفتح لازم توصل الجهاز بالحاسبة، حيطلع لك تنزل على انستل فيشير وحيتحمل عندك ان شاء الله. طبعا ما عندي اني رابط اللي يعرض التليفون على الشاشة للبرنامج، كان عندي وما اعرف هسه ليش ما قاعد يشتغل. وان شاء الله اسوي لكم شرح ثاني من الجهاز من الجوال حتى اشوفكم البرنامج وشلون تحمل، وان شاء الله يعجبكم. السلام عليكم حبايب قلبي، مثل ما وعدتكم اكمل لكم الشرح البرنامج الفيشير من التليفون. برنامج حلو طبعا وممتاز يمتاز بصفات حلوة. تقدر تحمل البرامج المدفوعة ببلاش. طبعا هذا البرنامج هو هياته. أنا طبعا حملت البرامج ذني، البرنامج التصميم زين، وبرامج هواي حملتها ببلاش. البرنامج بصف التصميم هم حملته. لما تحمل البرنامج تجي هنا تلقاه قاعد يحمل، لما يكمل تحميل يجي هنا تدوس تثبيت، او مرات هو يطلع قبل تدوس تثبيت هو يطلع تثبيت. هسه انا هذا محمله مكمله طلع لي هنا زين، وان شاء الله يعجبكم. وهذا الشرح خاص بلما الشباب وبنات العراق، واعيد واكرر حيحط لكم الرابط تحت الفيديو باليوتيوب. ولازم تنزلوه بالبداية على الحاسبة، وبعدين يلا من الحاسبة تنزلوه على الموبايل. وإن شاء الله شرح مفصل لكم، وإن شاء الله يعجبكم. تحياتي لكم، شاعر ياسر الفهد.